بسم سلاسي فتصم سلامنا يزيبير أملاك يمسكولاتنا هون فورات حاتين كميلهاتهم أنا سلام يزيبير السمسكينهم مسقاتهم ببزلهم وساعات ببزلهم بتسلام تخني بعد تسفعين هاي كل جديد تنويتي منا أنا هاتم نزاكنا لي حدا يسمعكم سبسكرايب لاقوركم بيت السخنو زكون لما يزيبير يفور اللي حزم التوعك ما يفليني سبسكرايب لايك شير لاقوركم أتواوعني حجزني كلكم فوتو وراتناتي أنا حزن كان كل جزء عقلي زول رأستي هزار فنك قريب له سناي مكان جزء عقل مالت كتزوعك قلال جندما أوش أبو صحفرة زحازت رفتا ناهيوتيا عقلي صوتها صموا تحتنا لبونا كيلة تسفى وزت التقليلة زحازت نامن قد عاود توسد سرتنا هيوتنا إياه عقل مالت لبونا مالتيو عقل مالت عقست مالتيو عقل مالت تصورنت مالتيو عقل مالت مصمم مالتيو عقلي لك كمت زيد فرق وتاليت إياه تاليتيك أسيلا توجه تسفاتي عقل سبدما كاب جيزة ناب جيزة ناورة يزرقه سلازي نتاس واحد تورق صحي بعقل تعجستن متصبيا هيوات بزي تسفى مقرت يبلان تسفاتي زي هالليكا مسائي واللخان سلازي هيوات كندي زمررت تمرر تسفى تورز واللخان مخنياتو تسفى حيل مقرت يوتيا أو تسفى عقل الله أو عقلي صموا الله أو صموا رفت الله مودعتها زيول يلن نخلو جيز الله أبونا قدس سولومون كم زلنا أما معرف سلسته نخلو جيز الله نمرع جيز الله نموت جيز الله نمولاد جيز الله نمفكار جيز الله سدت جيزلو عرفت جيزلو سرح جيزلو نخلو جيزلو عفتي استمدو لجيز دما سناك هوني لنا علامة مالت من قد حبسكا مللي قعزخان مالتيو أو علامة حدك تفوت زلك عوي نقرالو أو علامة عفتي فلاما جيزي عزي خبيدن كساز حسب كايو تقارض كله تخيل كنتات كسبت بصحي زغبركا ازي مالت كا كل جيزه حيلخا اما جمرتا ايخا ترؤيلو مالتيو حد اجرها مسسغنكا نتا حانت اجرها خسحب كقلكا ايو علماها او تغوار او تعلو لجيزه اتانا مجمرتا ويدما سرت جيزه يا نتي إذا حسكايو ويزي جمركايو كاو فلما علماها ببقرو أو تقبراو علو لكاتن كاسا أسمو كيو زحخا فلمو بفزنجن عن فتكا كي يطفأخا كام مسرحوي متقبر أي تقارز عقل جبر بزي عقلي أو توضحو كم زي باللخا أستواعل بسنك عقلي زي مقبر بزح سويزو قدا أو علامها سقومتي أب موساد لانغا أيتوخن نتيجة حسب خايب من قدي دليخا سقومت خاوسد نخي تقاقة أي تفرح كم فتان كي تترف أفرح مخنياتو أو جيجان فتنان حدا عوي عوت ويدما بزح فتات اللو حدا أبو كم زيولنا كل تبولت منا أسي أو حدا بيت مرتي مهارو نورو إزوم منا أسي ولا كوا زي فالت أنت نورو كويني جناب بتمرتي من قد سلستفالتو لك كم دك إني فاتو نورو لنا أو حدا جزاي نورو كل جزء بحد لا تمرتي خدو كل جزء دما مستمرتم نايسنو تمرتي مهارو نورو راحت እግዚአብሔር ዘኖሩ ፍልጻት መናእሰይ ኖሩ እዞም መናእሰይ ኩሉ ግዜ ንእግዚአብሔር አምላክ ከወጽኻቱ የመስግኑ ዝደለይዎ ድማ
يلمونو حتى أنا እግዚአብሔር يقولون لنا كم معلتات حدا معلتي لمن كاي زي خالق እግዚአብሔር أملاكنا يتزلمون وزنور لمنا نتحدى ملسلو نتحدى جنا يملسلون لتلتو ملسو وأملاكي محزين متى كايف لخايو مسوس مساين دي زمسكنا كازنورة مسوس مساين دي زلمنا كازنورة بحدا نبلع بحدا نساتي بحدا ندقس بحدا نوصي بحدا نملس لمن تهدى أخوة ترفكايو يقولو ماريرونا بزافر صلت عربة زافر دما كامزي لملسلو زودي نأخذها كوخاس لزدامك أيو نما حزاها هنزته ويجن أي تأمن وقد أيو وقد أقل دما زاوير لمتهي كاني لخمرن أيو سلازي عفتو نعود أمخس كوله بعقلي تستفيل ملسلو لنا زمن سيدما بوتنا يجزاوير قال مسرت غيرو زاوير أملاك استناغورو قال زيت اللوم مخان سلازفلت تمسجن اندابله بعقلي تصبيه زاوير أملاكنا فطر زيرسه أفتان أو تتأم كيزه تزرل زنبرة هيونا عاطو صحيح لنا سلازي كلياتنا زاوير بزهبنا بس نقدر نلمن خيلنا جن تلمنا يا أفتس نحنا زرلنا يزيك من لسنا يخيلي زاوير أملاك زي من لسنا جن زي سمع ويزي رأي كوني قلنا أنا تأمنا ساعات نص يزفلت أفتل تأمنا ساعات أفتل تأمنا جيزنا أنا يزبنا سلازي بزهابنا تمولسنا صبو تهزي ملسنا صبو كل جيزة جن ما مسكن تنكون لنا حقالات تنكون لنا كسكاوت ندوليون تاكل ما بعقل كنت لنا يلو أبوتاتا يمخرنا كورات حاتي زاوير أملاك زي ودع عقلي هبنا سلازي زدل خاين مركب عقل وش تخام إكاب يقولنا سلازي عقلاتكم كون علبنا زاوير أملاك دما زي ودع تلست زي ودع عقلي يهبنا صوت يدقفنا زور استرفع أفعال ساملاح تقرم اللي سلام فقرن كل ود سيفن آمين السبعة لإجابة